لازم تاخد بالك كويس قوي من الفيربين دول، لان من الاخر دول اهم فيربين في اللغه الالمانيه. ده احنا صرفناه مع بعض المره اللي فاتت اللي هو زين. محتاجين النهارده ناخد هابن. ليه؟ لان ده فيرب تو هاف بالانجلش اللي هو برضه بتلاقيه على طول في كل زمن. فنفس الكلام، دول العمودين بتوع اللغه، دول عمودين اللغه الالمانيه. ففيرب هابن مع ich habe، du hast، hat، wir haben، ihr habt، sie und sie haben. وعامة برضه هتلاقي الإندونج اللي احنا متعرفين عليها اللي هو A S T T A N T A N. sehr gut. وزين لا والله يا هير بقى، ده زين ده لعبتي، ده انا زين ده المره اللي فاتت حافظه. طب قول لي يلا، ها ايش مع زين بتبقى؟ بن، شاطر. طيب دو، بس، ممتاز. طيب ايه واس وزي؟ اس، برافو عليك، ايه الشطاره والحلاوه دي. طيب فيا، ها زند يا ابن اللعيبه، عاش عليك زند. طب اير، اخس عليك، نسيت اير، نسيت اير. حد ينسى اير؟ ينفع كده تبقى من طلاب رحمه كامل وتنسى اير؟ اخس عليك. ايه زايد، ايه زايد، ايه بتبقى زايد، ها ومحدش يقول لي سيد. ايه زايد، انت صح، ايه زايد. طيب وزي والله هيرزند زيها زي فيها بالظبط. يبقى خلاص والله تاني مراجعه سريعه. والله انا دلوقتي عندي الضمائر الشخصيه خدتها المره اللي فاتت وحافظها. طب بالنسبه للافعال، ايه اول حاجه بعملها؟ بحذف الان. طب ايه تاني حاجه بعملها؟ ببتدي ان انا احط الشتم بتاع الفيرب في كله. وبعد كده الاغنيه بتاعتنا A S T T A N T A N تاني A S T T A N T A N بس. وتاخد بالك من حاجة مهمة، لو الفيرب شتم اندونج النهاية بتاعت الشتم بتاع الفيرب اخرها تي او دي، نحط ايه على طول من غير كلام مع ايه واس وزي ودو. طب لو الفيرب شتم اندونج ان او ام، تحط ايه مع دو ايه واس وزي، ولكن يكون قبلها حرف ساكن وما يكونوش ال او اغ او دو بالام او دو بالان. كلا برضو ما تنساش ان انت هابن وزين عندك اهم فيربين في اللغه، وهم العواميد اللي هتبني عليها لغتك باذن الله. طيب يلا بقى نلعب ونحل مع بعض عشان نثبت الدرس. طيب هنا يا صديقي بيقول لك هابن ergänzen Sie، يعني اكمل بهابن. هنا والله جلد يعني نقود، فهل عندك نقود يبقى هاست، وهنكتبها طبعا جروس عشان هي اول الكلمه. فهاستو جلد، هل عندك فلوس؟ والله قال له ناين لا، aber ich habe Zeit، يبقى aber ich habe Zeit. Zeit يعني وقت. هل انت عندك فلوس؟ والله لا بس انا عندي وقت. جمله مالهاش الا اسم، الفلوس اهم. دو وجلوك، جلوك يعني سعاده، وساعات بتيجي بمعنى حظ. فدو هاست جلوك، ده انت عندك حظ او عندك سعاده. ايش يعني انا، يبقى هاب. والله لا، ده ايش هابك kein Geld und keine Zeit، ده انا عندي ولا وقت ولا، ده انا فقير قوي. habt ihr schon eine Wohnung hier؟ هل عندكم انتم شقه هنا؟ قال له ناين والله لا. فيا يعني نحن، يبقى فيا هابن. دايما لما بتتسأل بإيه بنرد بفيا، ودايما لما بتتسأل بإيش بترد بدو. ليه؟ والله لأنه هل أنت لا أنا، هل أنتم لا نحن، وهكذا. فدايما إيه بتبقى فيا وإيش تبقى دو، والعكس صحيح. طيب هنا هياكم، يبقى اوكي هياكم. هل هنا في كومه؟ لا والله ما فيش كومه، يبقى هيتعامل ان هو مش هنحترمه، يبقى هات. هاكم هات في ابيت، ده عنده شغل كتير قوي. hat auch am Wochenende keine Freizeit، هو برضه في الووخن الويك اند يعني ما عندوش Freizeit، ما عندوش وقت فاضي. طيب هنا sein oder haben، sein ولا haben؟ طب تعالى نشوف. das أنجلا und باسكال، يبقى هؤلاء يكونوا أنجلا und باسكال، مش عندهم أنجلا und باسكال، لا يكونوا، يبقى das sind. والله das sind أنجلا
und Pascal. Sie اللي هم الاثنين. هل هم طلاب ولا هل عندهم طلاب؟ لا، يبقى هم، يبقى sie sind Schüler، هم طلاب. sie وeinen Hund. هل هم كلاب ولا عندهم كلب؟ لا، عندهم كلب، يبقى sie haben einen Hund. heißt Snoopy، Snoop Dogg. und 5 Monate alt. ده انت لو قلتها غلط بص، ده انا مش هسيبك. هنا 5 Monate alt. هو انا بقول هنا haben ولا sein؟ اعترف، haben ولا sein؟ ها؟ والله لو قلت haben هزعلك، عشان البي اللي بيقول لي ده هو عنده 5 شهور. لا يا باشا، انت كده بتترجم حرفي وغلط. انت بتقول ich bin 5 Jahre alt او ich bin 20 Jahre alt، ich bin 30 Jahre alt. مش بتقول هابا ده غلط، ودي غلط شائع جدا. ist 5 Monate alt، هو عنده 5 شهور. was وفون بيروف، طالما فون بيروف يبقى على طول انت مع زين، يبقى was ومعانا زي اللي هي جروس، يبقى was sind sie وهنا كلاين. was sind sie فون بيروف. والله ايش ich habe Lehrer، انا عندي معلم ولا انا اكون معلم؟ لا، انا اكون، يبقى ich bin Lehrer. طب هنا sie verheiratet، هل انت متزوج ولا هل انت عندك متزوج؟ لا، هل انت متزوج يبقى sind وجروس عشان اول الكلام. sind sie verheiratet، هل انت متجوز؟ قال لك يا انا اكون متزوج. ich bin verheiratet und ich 4 Kinder، انا 4 عيال ولا انا عندي 4 عيال؟ انا عندي، يبقى ich habe 4 Kinder، 4 عيال. هنا sie ein Auto، هل أنت عربية ولا هل عندك عربية؟ هل عندك يبقى haben، وهنا مع sie اللي هي الاحترام يبقى haben sie ein Auto، هل عندك عربية؟ قال له يا natürlich، طبعا بالتأكيد، يبقى بالتأكيد إيه؟ haben wir. بالتأكيد عندنا سيارة عربية. هنا دو ein Handy، هل أنت موبايل ولا هل عندك؟ هل عندك يبقى hast وجروس عشان أول الكلام، يبقى hast du ein Handy؟ قال له يا meine Nummer، رقمي يكون كذا ولا رقمي عنده كذا؟ لا، رقمي يكون، يبقى meine Nummer ist كذا. طيب كلا نكمل. sein oder haben، قال لك das يبقى ist على طول. زي وماينا كاتسا، يبقى دي تكون الكاتسا بتاعتي مش عندها، يبقى زي است. طب يا هير جروس ليه يا ابني؟ عشان اول الكلام فيه بونكت يا ابني. طيب زي تاني، زي است ولا زي هات؟ شاطر. زي است تغير alt، عندها 3 سنين. und grüne Augen، عيون خضرة جميلة، عيون خضرة. هي عندها عيون خضرة ولا هي عيون خضرة؟ لا، عندها، يبقى und hat grüne Augen، وعندها عيون خضراء. jetzt يعني الآن sie Mutter، يبقى الآن هي ولا الآن عندها لا، الآن هي يبقى jetzt ist sie Mutter. sie 3 Katzenbabys، عندها 3 عيال صغيرين، يبقى عندها واحنا قلنا، ويبقى sie hat. تاخد بالك هنا بقى، هنا sie. طب هنا زي جمع ولا مفرد؟ قال بص هنا alle يعني كلهم، يبقى كلهم يكونوا زوس، حلوين كده، كيوت. زوس اصلا زوس جايه من زوسشكايت، حلويات، يبقى والله ده كلهم حلوين قوي، يبقى زي زند على زوس und grüne Augen، يبقى والله ايه ده كلهم عندهم عيون خضراء und haben grüne Augen wie die Mütter، زي الام. ميكوندا sehr glücklich، يبقى تكون سعيدة. وعود نفسك sein plus adjektiv، دايما فيرب sein بيجي معاه صفة مش فيرب haben، لأنه أكيد ما عندوش الصفة دي، لا هو يكون الصفة دي، يبقى sein دايما plus adjektiv. وglücklich ده adjektiv معناها سعيد، يبقى ميكوندا sehr glücklich und ich auch glücklich. خلاص طالما لقيت glücklich لأدجكتيف يبقى sein اللي هو ich bin. und ich bin auch glücklich. sehr gut. طيب يلا بينا بقى دلوقتي عشان هنلعب لحد اما اثبت لك الدرس ده وعششه لك في دماغك كده باذن الله. اقوى سلسله خاماتك هتشوفها. يلا بينا نلعب يا صديقي. احنا دلوقتي ماسكين الطياره دي. زي هابن ده زي هابه ده فلش ولا غشتش؟ والله زي مفروض زي هات، يبقى اكيد فلش لان دي هابه. ايش هي اللي معاها؟ يبقى فلش. صح. يلا نكمل يا صديقي.
اس هات، والله ا واس وزي كانت مع هابن بتبقى هات فعلا، يبقى غشتش. يلا بينا، اوعى نقع، هيبقى شكلك وحش لو خسرت. ها زي هابن، والله زي اللي هي الجمع هابن صح؟ الحمد لله صح. طب يلا، ها اس هاست غلط طبعا، هاست دي اللي هي مع دو، لكن اس بتبقى هات يبقى فلش. فلش فلش فلش. الله اكبر، ده انا بخركوا بقى. زي هات، والله زي واس وزي بتبقى هات، يبقى ده طبعا غشتش. فين غشتش؟ يلا بينا. ايه تاني؟ دو هابن، لا طبعا انت بتضحك عليا ولا ايه؟ لا ده دو هاست، هابن دي غلط، هابن دي مع زي الجمع ومع فيا هابن زي هابن. يبقى احنا كده عملنا 15 صح كده، كفايه جميل قوي. طيب احنا اتعلمنا مع بعض تصريف هابن وزين. طب ما تيجي بقى دلوقتي نفرق ما بين معنى هابن وزين. والله اللي انا اعرفه ان هابن يعني يملك، وان زين يعني يكون. طب تعالى مع بعض نلعب كده. ايش وشيلة، انا وطالب مدرسي. انا اكون طالب مدرسي ولا انا عندي طالب مدرسي؟ لا انا اكون اللي هو زين، يبقى ايش مع زين تبقى بن، يبقى نحطها هنا. اير اوس روسلاند، اوس روسلاند يعني من روسيا. اير يبقى هل انتم تكونوا، انتم عشان اير من روسيا، والله انتم مع اير تبقى زين. ماين هوند الكلب بتاعي، يكون تعبان ولا عنده تعبان؟ لا يكون تعبان، يبقى يكون مع ماين هوند. ماين هوند ده اللي هو ايه؟ اللي هو هو، يبقى مع زين بيبقى است. طيب ماين برودر اخويا، وماينه شفيستا واختي، ما هو اخويا واختي يبقى دول جمع، يبقى zu Hause يعني في المنزل، يبقى يكونوا في المنزل ولا عندهم في المنزل؟ لا يكونوا في المنزل، وهم جمع يبقى زند. طيب هنا دو وماين فروين، يعني انت صاحبي، انت تكون صاحبي، مش انت عندك صاحبي، لا انت تكون صاحبي، يبقى دو بس ماين فروين، انت صاحبي. خليني اقول لك حاجه يا صديقي عشان ما بقاش بغشك. هنا ماين فرويند دي مش معناها صاحبي، مش معناها صاحبي ابدا. اما ربنا يكرمك باذن الله وتروح المانيا، لو حد عدى عليكم كده انت واحد صاحبك وبتسلم عليه وبيقول لك مين ده، وقلت له ده ist mein Freund، هيبارك لكم، هيبارك لنا ليه هي. اقول لك اصل انت يا صديقي لما تكون في المانيا وتتكلم وتقول das ist mein Freund، ده معناه ان es gibt eine Beziehung، ان في علاقه ما بينكم، وهو بيبارك لك عشان كده. يا نهار اسود يا هير، ده انا عمال كل ما اجي das ist mein Freund وده مش عارف، هقول لك بوظت اللغه، شوهت نفسك وشوهت صاحبك، اوعى تقول حاجه زي كده ابدا. طب يا هير اطلع من حاجه زي كده ازاي؟ تتكلم تقول das ist ein Freund، ولازم تقول von mir، لازم. شفت von mir دي هي اللي هتبعد عنك الشبهات. ein Freund von mir das ist ein Freund von mir، ده صاحبي. طب لو صاحبتي وصاحبتك عادي خالص، صاحبتك عادي طبيعي، يبقى das ist eine Freundin von mir، صاحبتي. ein Freund von mir صاحبي. لكن لما تقول لحد du bist mein Freund، خلاص انت كده بتهينه وبتهين نفسك. اوعى يا ابني، اوعى يا حبيبي، والله وانت المشكله ان انت في المانيا، يخرب بيتك، ده انت هتبقى في المانيا وتقول mein Freund وهيبارك لكم. اوعى انا بقول لك اهو، اوعى. طب هنا ايش وكاينه فانتازي، ده انا ما عنديش فانتازي، ما عنديش خيال، يبقى هبقى على طول. طب هنا دو ein الكمبيوتر، هل انت كمبيوتر ولا هل عندك كمبيوتر؟ لا هل عندك، يبقى عندك ده اللي هو هابن مع دوب يبقى هاست. طب هنا واين كاتس، كاتس يعني قطه. طب هل هو قطه ولا هو عنده قطه؟ لا هو عنده قطه، عنده مع يبقى هات. طب هنا فيا كاين اوتو، احنا مش عربيه ولا احنا ما عندناش عربيه؟ لا ما عندناش، يبقى فيا هابن. طب
طب هنا اخر حاجه ايه هتخاتش منوتن سايت. هل عندكم وقت كده نص ساعه ولا هل انتوا نص ساعه؟ لا، هل عندكم وقت نص ساعه اللي هي هابت. يلا نراجع الاجابات نشوف احنا جامدين ولا لا. جامدين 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 جامدين. الله الله عليكم، اقسم بالله انتوا شو اشطر حد. بس اوعى والله والنبي اوعى انفويند دي، اوعى اوعى، انا بحذرك. انا بص عشان ما تجيش تقول لي انت ما قلتليش، انا بقول لك اهو، بقول لك اللي محدش هيقوله لك. اوعى اوعى، das ist ein Freund von mir، das ist eine Freundin von mir، لكن ein Freund دي اوعى، بقول لك اهو. وبكده يا صديقي نكون الحمد لله وصلنا لنهايه الفيديو بتاعنا النهارده. اتمنى يكون ان الفيديو عجبكم وكان خفيف على قلبكم كده، وباذن الله يا صديقي الفيديو الجاي مع ادوات الاستفهام وازاي ان انت تعمل سؤال باللغه الالمانيه. يلا تشوس.